أخطر امرأة بأمريكا. بعام 1908، وأول من يعرف بأنه ناقل عديم الأمراض لمرض ما هو مرض حمى التايفويد، اللي كان ولا يزال بيصيب الشعوب بالمناطق الفقيرة، لكنها نقلته إلى أثرى عائلات أمريكا حتى أنه اسمه أصبح لقب لها، ماري لورين أو ماري تايفويد. مين هي وكيف نقلت أخطر مرض واجهته الإنسانية بهداك الوقت؟ ماري لورين طباخة إيرلندية ولدت بإيرلندا الشمالية وهاجرت لأمريكا عام 1884. كانت تشتغل طباخة لأغنى عائلات نيويورك، ببداية عام طباخة لأحد العائلات حتى تنصاب العائلة بحمى التايفويد. بعدها بسنة تانية انتقلت لتشتغل عند عائلة تانية ولتنصاب هاي العائلة بالحمى أيضا. أدت لوفاة أفراد العائلة، بعدها انتقلت للعمل مع محامي، لكن تركت الوظيفة بعد ما تسببت بمرض 7 من أصل 8 كانوا عايشين بمنزل المحامي. عام 1906 تركت ماري نيويورك لتشتغل لدى عائلة بأوستر باي، وبعد أسبوعين من عملها تم نقل 10 أشخاص من أصل 11 شخص كانوا عايشين بالبيت اللي بتشتغل فيه بسبب الحمى. استمرت ماري على هذا النحو، وكل ما دخلت بيت بينصاب أهل البيت بالحمى، حتى تفشى المرض بأوستر باي بعد ما كان نادر جدا وجود المرض بهي المنطقة. وبنهاية عام 1906 كانت أحد عائلات أوستر باي، جورج سوبر، عم يبحث عن أسباب انتشار المرض، وبعد بحث مكثف شك جورج بأنه ماري هي سبب المرض، وقدر يحدد أوصافها لكن ما قدر يعرف وين إقامتها. حتى ظهر المرض بمنطقة جديدة وقتل طفلة صغيرة، وراح جورج لهذا المكان بيلاقي ماري هي طباخة العائلة المصابة. ولما واجهها جورج بحقيقة نقل هذا المرض وطلب منها إجراء بعض الفحوصات، أنكرت اتهامه ورفضت تعطيه أي عينات للفحص. ولما راجع تاريخها الوظيفي قدر يربط بينها وبين انتشار الحمى حتى ياخد قرار مع طبيب آخر بوضع ماري بالحجر الصحي مثل أيامنا هاي لوقف انتشار المرض أطول فترة ممكنة. بعام 1907 انحجزت ماري بالحجر الصحي واستمر رفضها لأي تدخل طبي بحالتها. وعام 1908 نشرت مجلة الجمعية الطبية الأمريكية مقال بيتضمن قصة ماري وذكروها باسم ماري تايفويد حتى صار الاسم ملازمها. بعام 1910 تمت الموافقة على فك الحجر الصحي بشرط تغيير وظيفتها ولا تشتغل أبدا بمجال الطبخ مرة تانية، لكن للأسف ماري ما التزمت بالشرط، غيرت اسمها لماري براون ورجعت تشتغل طباخة مرة تانية، ورجع المرض ينتشر ويصيب 25 شخص ويقتل شخصين، حتى صدر أمر باعتقالها عام 1914 ووضعها بالحجر الصحي مرة تانية. وضعت ماري بالحجر الصحي مرة تانية اللي ظلت فيه 23 سنة حتى وفاتها، لتنتهي قصة ماري اللي حملت المرض ونشرته بدون ما تشعر فيه. شو رأيكم بقصة ماري؟ علما اليوم أشخاص كتير بيصابوا بكورونا لكن ما بتظهر عليهم أي أعراض أبدا، وهذا اللي بيكون بيخوف أكتر. شاركنا برأيك.